قضية هزت الرأي العام سنة 2015 من تفاصيلها الصعبة. قضية بدأت بقصة حب، لكن النهاية كانت جريمة لا يمكن حد يتخيلها. ايه اللي حصل بالظبط وازاي قصة حب توصل للنهاية دي؟ ده اللي هنعرفه في قصة النهاردة. في بداية سنة 2015 في مصر، وبالتحديد في محافظة القليوبية في منطقة الخصوص، كان في أسرة عايشة حياة بسيطة جدا. الأسرة دي كانت مكونة من أب وأم و3 أولاد. البنت الكبيرة فيهم اسمها آية، وعندها وقت القضية 17 سنة، وبتدرس في المرحلة الثانوية. وأختها الصغيرة جنى عندها 8 سنين، وأخوهم إسلام كان عنده 13 سنة. البيت كان ماشي بنظام عادي جدا زي بيوت كتير. الأب بيشتغل عشان يصرف على البيت، والأم مسؤولة عن الأولاد وشؤون البيت اليومية، والأطفال كل واحد فيهم ليه حياته ومدرسته. وآية كانت عايشة حياة طبيعية جدا، بتروح مدرستها وبترجع على البيت، وبعد كده بتقضي وقتها مع اخواتها. يعني مفيش أي حاجة في حياتها مختلفة عن أي بنت في سنها. المهم إن كان في شاب قريب آية اسمه حمزة، وحمزة كان ليه صاحب قريب منه جدا اسمه ماهر. ماهر يعتبر زي أخوه بالظبط، وكان عنده 23 سنة وبيشتغل ترزي. في الوقت ده آية كانت من فترة للتانية بتروح تقعد كام يوم عند بيت جدها، وبيت الجد كان جنب بيت حمزة، وماهر جار حمزة. وفي خلال واحدة من الزيارات دي ماهر شاف آية في بيت جدها، وآية عجبته جدا. بدأ يحس إنه معجب بيها، ولأنه عارف إنها قريبة حمزة راح وكلم حمزة، قال له بكل صراحة اللي جواه، وقال له إنه معجب بآية جدا ونفسه يتعرف عليها أكتر. الغريب هنا بقى إن حمزة ما اعترضش خالص، ما شافش إن في أي مشكلة في الكلام ولا حتى كان في تردد منه. بالعكس، ده قرر إن هو يساعده وراح اتكلم مع آية بنفسه. قال لآية إن صاحبه معجب بيها وعاوز يتعرف عليها أكتر، وآية ما كانش عندها أي مشكلة إنها تتعرف عليه. الموضوع بالنسبة لها كان عادي جدا. وبالفعل بعد الكلام ده آية خدت رقم ماهر، وماهر خد رقم آية، وبدأوا بعد كده هما الاتنين يتكلموا مع بعض. وبعد فترة مش كبيرة الكلام بينهم بدأ يزيد أكتر، المكالمات بقت أطول، والاهتمام بينهم بقى بيزيد. ومع الوقت هما الاتنين بقوا عايزين يشوفوا بعض باستمرار، مش عاوزين اللي بينهم يكون بس كلام في التليفون. لغاية ما آية في مرة قالت لماهر إن لما يكون مفيش حد عندها في البيت ممكن يروح لها ويقعد معاها شوية هناك. وفعلا في أكتر من مرة لما البيت بيبقى فاضي كانت آية بتتصل بماهر وتقوله تعالى اقعد معايا شوية، وهو كان بيروح، وكانوا يقعدوا هما الاتنين سوا في البيت. ومع تكرار المقابلات دي العلاقة بينهم بدأت تتطور أكتر، والكلام بقى أقرب، والحدود بدأت تقل، والعلاقة بينهم ما بقتش مجرد تعارف أو كلام عادي، بدأت تحصل بينهم حاجات ما كانش ينفع تحصل. ومع الوقت الموضوع ما بقاش مقتصر على إنه يروح لها البيت بس، بقى في مقابلات سريعة كده بتحصل بينهم. يعني مثلا بعد ما آية تخلص يومها في المدرسة كانوا أحيانا هما الاتنين يقفوا مع بعض بعيد عن عيون الناس يتكلموا شوية، وبعد كده كل واحد فيهم يروح على بيته. لكن في يوم ماهر أخد قرار إن العلاقة دي ما تبقاش في السر كده بالشكل ده، وإنها تكون قدام الناس كلها بشكل رسمي. واتكلم مع آية وقال لها إنه عاوز يرتبط بيها بشكل رسمي، وإنه هيتقدم لها. وبالفعل ماهر راح لبيت آية وقابل والدها، اتكلم معاه وقال له إنه عاوز يتجوز بنته آية، وشرح له شغله وظروفه. الأب سمع كلامه لكن ما خدش قرار في نفس الوقت، رد عليه وقال له إنه محتاج وقت يسأل عنه الأول ويتأكد من كل حاجة عنه قبل ما يديله أي رد. وبعد المقابلة دي الأب بدأ يسأل عن ماهر ويعرف عنه كل حاجة. لكن بقى لما الأب سأل عليه المعلومات اللي وصلت له ما كانتش تطمن أبدا. ناس كتير قالوا له إن ماهر بيدخل في مشاكل كتير قوي، وإن سلوكه مش كويس. والكلام ده خلى الأب ياخد قراره، رجع وكلم بنته آية وقال لها إن الموضوع ده مرفوض تماما، وقال لها كمان إن الشاب ده مش مناسب ليها خالص، وإنه شايف إن مستقبلها المفروض يكون مع حد تاني أحسن منه. وفي نفس الوقت رد على ماهر باعتذار ومن غير ما يوضح أي أسباب. لكن اللي كان الأب ما يعرفوش إن العلاقة بين آية وماهر ما كانتش مجرد إعجاب عابر ولا بداية تعارف. آية كانت بتحبه ومتعلقة بيه جدا ومتمسكة إنها تكمل معاه. وبعد الرفض ماهر بدأ يقول لآية إنه خلاص كده عمل اللي عليه وإنه دخل البيت من بابه، لكن في الآخر اترفض. آية كانت هتتجنن وبدأت تحاول على قد ما تقدر إنها تغير رأي أهلها. كلمت والدتها وحاولت تقنع والدها، لكن كل المحاولات ما جابتش أي نتيجة. الأب كان شايف إنه بيحمي بنته، ورفضه كان مبني على خوفه عليها
ورغم كده آية ما اقتنعتش نهائي، وأخدت قرار إنها تكمل في العلاقة دي بشكل غير رسمي. وفعلا ده اللي حصل، وماهر بقى كل يوم بيتعلق بآية أكتر من اليوم اللي قبله، لدرجة إنه بدأ يفكر يتقدم لها تاني. وفعلا رجع تاني يكلم والدها وأكد له إنه متمسك بآية وعاوز يتجوزها. ماهر كان عاوز يثبت للأب إنه اتغير، وأكد له إنه عاوز يبدأ حياة مستقرة معاها، وإن المشاكل اللي كانت في الماضي خلاص انتهت، لأن ماهر شك إن أكيد الأب سمع أي حاجة عنه عشان كده رفض. ولكن رغم كده الأب فضل زي ما هو، رفض تاني ومن غير أي تراجع. وماهر بدأ يتواصل مع آية ووضح لها إن الطريق الرسمي كده اتقفل قدامه، وإن والدها مصمم إنه يبعدهم عن بعض. ومن هنا بدأوا هما الاتنين يفكروا في حل تاني، والاتنين وصلوا إنهم يفرضوا الأمر الواقع على الأسرة كلها. وماهر اقترح على آية إنهم يسيبوا البيت ويهربوا، على أمل إن أهل آية لما يلاقوا الموضوع كده يخافوا من كلام الناس ويوافقوا على الجواز. وفي يوم ماهر استنى آية بعد نهاية المدرسة، وهما الاتنين اتقابلوا، وخدها في الوقت ده معاه وخرجوا من المنطقة في نفس الوقت ساعة، وبعدها ساعة تانية وآية ما رجعتش. في الوقت ده والدتها بدأت تقلق، واتصلت بوالدها وطلبت منه إنه يرجع البيت بسرعة، وقالت له إن آية ما رجعتش لحد دلوقتي. ومن اللحظة دي القلق اتحول لخوف حقيقي. بدأوا يدوروا على آية في كل مكان، أي مكان ممكن تكون موجودة فيه. سألوا أصحابها، راحوا مكان الدروس، وراحوا المدرسة نفسها، لكن ما كانش فيه أي نتيجة. وبالنسبة لماهر وآية، هما الاتنين راحوا المنطقة اسمها عزبة النخل. في المكان ده ماهر أجر شقة وقعدوا فيها. فضلوا في الشقة دي يومين، وفي اليوم التاني بالليل فتحوا تليفوناتهم لأنهم كانوا قافلينها. وأول ما التليفونات اشتغلت المكالمات بدأت توصل لهم، مكالمة ورا التانية. أهل آية كانوا بيحاولوا يوصلوا لبنتهم بأي طريقة، فبدأوا يتصلوا بماهر. وفي نفس الوقت أهل ماهر كمان عرفوا باللي حصل، وعرفوا إن آية مختفية، وفي نفس الوقت ماهر مرجعش. فقالوا أكيد 100% هما الاتنين مع بعض، عشان كده بدأوا يكلموه ويقولوا له رجع البنت لأهلها. المكالمات كانت كلها في نفس الاتجاه، إن الموضوع ده لازم تخلص والبنت لازم ترجع. وفي خلال المكالمات دي أهل آية قالوا لماهر إنه لو رجعها هما موافقين إنهم يتجوزوا. والدة آية بنفسها قالت له إيه الكلام ده؟ في الوقت ده ماهر سألها انت فين دلوقتي؟ قالت له إنها موجودة في الشرابية. فقال لها خلاص أنا جايلك. ووالدة آية فعلا كانت موجودة هناك، وكمان كان معاها أختها. وأول ما ماهر قابلها كان واضح عليها جدا إنها منهارة، كانت عمالة تعيط ومش مستوعبة اللي حصل. فضلت تبكي قدامه وتترجاه وتقول له أرجوك رجع لي بنتي. نزلت وبست رجله، كانت بتعمل كده وهي بتقول له أنا هجوزها لك بس رجعها لي. وماهر لما شاف الحالة اللي وصلت لها نزل هو كمان وبس رجلها، وقال لها أنا هجيب لك بنتك آية. لكن في الوقت ده اتفقوا إن آية مش هترجع على بيتها، لأ هي هترجع على بيت أهل ماهر، وهناك هيتفقوا على كل حاجة. وبعد الكلام ده ركبوا تاكسي وراحوا على الشقة اللي في عزبة النخل. ولما وصلوا هناك آية خرجت معاهم فعلا، لكن أول ما الأهل خدوها حصل عكس اللي اتفقوا عليه. بدل ما يروحوا كلهم على بيت أهل ماهر عشان يكملوا الكلام في موضوع الجواز، وماهر بدل ما يلاقي الكلام بيتنفذ لقى نفسه بيتقابل بالرفض من تاني. اتقال له بكل صراحة إن موضوع الجواز ده مرفوض، وإن الكلام اللي اتقال بقبل كده كان بس علشان يرجع البنت، وبعد ما رجعت خلاص كل واحد يروح لحاله. الأهل وضحوا له إن موقفهم منه ما تغيرش من البداية، هما شايفين إن سمعته مش كويسة وبتاع مشاكل، وكمان معروف إنه بيتعاطى حاجات مش تمام. علشان كده ماهر حس في اللحظة دي إنه اتخدع، لأنه سلم لهم آية بعد ما اطمن لكلامهم، وفي الآخر لقى نفسه بيتواجه بنفس الرفض. والأب والأم فضلوا يلوموا آية على اللي حصل، وقالوا لها إن اللي عملته ده دخلهم في مشاكل وجاب لهم الكلام من الناس. ومن الوقت ده والتعامل معاها بقى مختلف تماما. أخدوا قرار إنهم يمنعوها من الدراسة السنة دي، وعرفوها ده بكل صراحة. آية حاولت كتير جدا إنها تقنعهم إنهم يغيروا رأيهم، وفضلت تترجى فيهم عشان ترجع لحياتها الطبيعية، لكن ما كانش فيه أي استجابة. بالعكس دول كمان خدوا قرار إنهم ما يخرجوهاش من البيت خالص. وفعلا فضلت محبوسة في البيت حوالي شهر. وفي خلال الشهر ده آية ما كانتش مستسلمة أبدا للوضع، كانت بتحاول بأي طريقة تلاقي أي وسيلة تتواصل بيها مع ماهر، خصوصا إن كمان أهلها خدوا منها الموبايل بتاعها، كانوا بيحاولوا يقطعوا أي اتصال بينها وبينه. لكن آية كانت أوقات تستغل انشغال والدتها، لو مثلا الأم نايمة كانت تاخد الموبايل بتاعها من غير ما تاخد بالها، ولأنها كانت حافظة رقم ماهر كانت تتصل بيه بسرعة وتكلمه بصوت واطي عشان محدش يسمعها.
كانت تقوله إنها مش قادرة تستحمل الوضع اللي هي فيه، وإنهم مانعينها من الخروج وعايشة طول الوقت تحت رقابة، وكانت تأكد له إنهم لازم يلاقوا حل للمشكلة اللي هي فيها دي. وماهر من ناحيته كان حاسس بغضب كبير، فكان بيطمنها ويقول لها إنها ما تقلقش، وإنه أكيد هيلاقي طريقة يخرجوا بيها من الوضع ده. وفضل الوضع ماشي بالشكل ده لفترة. كل ما كانت تقدر توصل للموبايل كانت تكلمه وتحكي له عن المعاملة الصعبة اللي أهلها بيعاملوها لها. في الفترة دي اتقدم لآية شاب تاني، والأب كان شايفه محترم جدا ومناسب ليها، علشان كده وافق عليه، وكمان حدد ميعاد قراية الفاتحة، وكان يوم 27/11/2015. وفعلا في اليوم ده اتقرا فاتحة آية رغم إنها رفضت، لكن أهلها كانوا شايفين إن هو ده الصح وإنها مش عارفة مصلحتها فين. ماهر بقى هيتجنن، عقله مش مستوعب إن آية تتجوز غيره، فبدأ يتصل بأهل آية ويهددهم ويقول لهم إنه ماسك على بنتهم فيديوهات، ولو البنت اتجوزت هيفضحها بالفيديوهات دي. طبعا الأهل اتصدموا من الكلام، ولكن في نفس الوقت أخدوا قرار إنهم ما يعملوش أي قيمة لكلامه ويمشوا الأمور زي ما هي. الأب كان عنده عربية ملاكي، العربية دي كانت مهمة جدا بالنسبة له، لكن رغم كده أخد قرار إن هو يبيعها لأنه كان ناوي يجهز آية للجواز. وفعلا الأب باع العربية، والمبلغ اللي جاله منها كان 43,000، والأب كان شايف إن الفلوس دي ممكن تساعده ويبدأ يجهز بنته. ومع مرور الوقت آية بدأت تفكر بطريقة شيطانية، ولما عرفت إن فلوس العربية موجودة في البيت حست إنها قدام فرصة، وكالعادة استغلت وقت انشغال والدتها وخدت الموبايل بتاعها واتصلت بماهر وقالت له إنها عرفت حاجة ممكن تغير كل حياتهم، وبدأت تحكي له إن والدها باع العربية بتاعته وإن فلوس العربية موجودة في البيت، والفكرة اللي عرضتها عليه كانت إنهم ياخدوا الفلوس دي ويهربوا هما الاتنين مع بعض ويبدأوا مع بعض حياة جديدة. ماهر لما سمع الكلام ده بدأ يفكر في الموضوع. بالنسبة له الفكرة دي كان فيها حاجتين، إنه هياخد البنت اللي متمسك بيها، وكمان هيكون معاهم مبلغ يساعدهم يبدأوا حياتهم هما الاتنين مع بعض من غير ما يواجهوا أي مشاكل مادية كبيرة. لكن بقى آية ما وقفتش عند فكرة الهروب والفلوس وبس، كلامها بعد كده كان أخطر بكتير. قالت له إنها مش عاوزة تسيب البيت وخلاص، لكن كمان كانت عاوزة تتخلص من أهلها نهائي. ما قالتش مثلا اتخلص من الأب ولا الأم ولا حد من إخواتها، كانت بتتكلم عنهم كلهم. ومن اللحظة دي بدأت تحاول تقنعه بالفكرة، وماهر ما كانش محتاج منها ضغط كبير عشان يسمع لها، هو كان مقتنع بكلامها. وبدأ بعد كده يدخل معاها في تفاصيل أكتر، وقال لها في النهاية إن أهم خطوة دلوقتي إنها تقرب من والدها شوية وتحاول تخليه يثق فيها من جديد. قال لها تحاول تتعامل معاه بهدوء وتكسب رضاه عشان ما يشكش في أي حاجة. وآية بعد كده بدأت تنفذ كلامه، راحت لوالدها وحاولت تتكلم معاه وقالت له إنها ندمت على كل اللي حصل، وطلبت منه إنه يسمح لها ترجع تاني المدرسة. قالت له إنها تعبت جدا من قعدة البيت، وإنها فهمت غلطها كويس جدا وعاوزة خلاص ترجع لحياتها الطبيعية وتكمل دراستها من جديد. فضلت آية ماشية على نفس الأسلوب، كل يوم تقريبا تتكلم في نفس الموضوع وتعيد وتزيد في نفس الكلام، لغاية ما في يوم الأب وافق وقال لها إن خلاص تقدر ترجع للمدرسة من جديد، ولكن بشرط واحد بس. الشرط ده إن والدتها توديها وتجيبها بنفسها، يعني تخرج معاها الصبح لحد باب المدرسة وترجع تستناها وقت الخروج. وآية وافقت على طول على الشرط ده، واللي حصل بعد كده إن نفس الكلام اتنفذ، والأم بدأت تمشي معاها كل يوم على المدرسة، وبعد انتهاء اليوم الدراسي ترجع تقف قدام الباب وتاخدها ترجعها للبيت. واستمر الوضع ده لفترة، لكن آية كانت كل ما تلاقي فرصة إنها تستلف موبايل واحدة من صاحباتها كانت تعمل كده وتستلف الموبايل وتتواصل مع ماهر، والمكالمات دي كانوا بيتكلموا فيها على نفس الفكرة، الخطة اللي كانوا بيفكروا ينفذوها. والخطة كانت إنهم ياخدوا الفلوس اللي موجودة في البيت ويتخلصوا من أهلها. وفي مرة من المكالمات آية قالت له إنها فكرت في طريقة ممكن تسهل عليهم الموضوع، اقترحت عليه إنه يجيب منوم عشان تحطه في العصير أو الشاي. الفكرة كانت إن الكل ينام وبعد كده يدخل هو ويتصرف من غير ما حد يحس بوجوده. ماهر وافق على الكلام اللي هي قالته، وبعد كده راح صيدلية واشترى شريط منوم، وبعد ما جابه قابل آية وادالها الشريط وقال لها تحتفظ بيه لغاية لما يجي الوقت المناسب لتنفيذ خطتهم. لكن قبل ما آية تعمل أي حاجة أخدت قرار إنها تجرب المنوم ده على نفسها عشان تشوف تأثيره هيكون إيه. دخلت أوضتها وخدت منه حباية ونامت بعد كده، لكن بعد ما جربته اكتشفت إن مفعول المنوم ده مش قوي
علشان كانت أي حركة بتكون حواليها بتحس بيها. فاتصلت بماهر تاني وقالت له إن المنوم اللي هو جايبه ده مش هيساعدهم خالص في اللي هم عايزين يعملوه. قالت له إنها جربته بنفسها ولاحظت إن تأثيره ضعيف جدا، وساعتها رجعوا يفكروا تاني في طريقة ينفذوا بيها الخطة. كانوا كل شوية يتكلموا مع بعض ويغيروا التفاصيل لحد ما وصلوا في اليوم ده آية كانت في المدرسة، وكان المفروض إن والدتها تروح لها بعد انتهاء اليوم الدراسي. لكن في نفس الوقت آية كانت قبل كده حادفة مفاتيح الشقة لماهر من البلكونة بتاعت بيتهم، وماهر راح للبيت ومعاه المفاتيح. وكانوا متعودين في العادي إن أم آية بتروح لبنتها تجيبها من المدرسة، ووالدها بينزل في نفس الوقت اللي والدتها بتروح لها فيه، ومش بيتبقى في البيت غير أخوها إسلام وأختها جنى. قبل ما ماهر يدخل البيت اتأكد من آية إن البيت فاضي ما فيهوش غير إسلام وجنى بس. لما عرف كده طلع على البيت. إسلام كان نايم على الكنبة، وماهر على طول أول ما دخل البيت طعن إسلام بالسكينة كذا طعنة وموته. وبعد ما اتأكد إن هو خلاص خلص عليه خده ودخله على المطبخ. واللي حصل ده كان حسب الاتفاق اللي بينه وبين آية، لأن آية قالت له أنا مش عاوزة أهلي كلهم، مش عاوزة غير جنى وبس، عاوزة جنى تيجي تعيش معايا. وبعد ما ماهر عمل كده جمع السكاكين الموجودة في البيت كلها، وبعد كده بدأ يطفي في أنوار الشقة ووقف مستخبي ورا ستارة. وبعد شوية الأم رجعت على البيت هي وآية، فتحت الباب ودخلت وبتمد إيديها عشان تنور النور. اتفاجئت بماهر طالع فجأة قدامها، وفي لحظة واحدة بدأ يطعنها بالسكينة. طبعا الأم اتوجعت جدا واتخضت وحاولت تهرب بسرعة ناحية الباب عشان تفتح الباب وتطلع بره، لكن وهي بتحاول تخرج حصلت الصدمة الأكبر. اتفاجئت إن آية واقفة قدامها، وبدل ما تساعدها كانت بتزقها بإيديها لجوه. الأم كانت بتحاول توصل للباب بأي طريقة، لكن آية منعتها وقفلت الباب. فالأم وقعت على الأرض، وساعتها آية قربت منها وبدأت تكتم نفسها بإيديها. وفي نفس الوقت كان ماهر بيكمل عليها بالسكينة، طعنها 12 طعنة، والطعنات كانت بعنف جدا لدرجة إن السكينة اللي كانت في إيده اتكسرت من قوة الضرب. فمسك سكينة تانية وكمل بيها. وفي الركن التاني من الشقة كانت جنى أخت آية شايفة كل اللي بيحصل قدام عينيها، فطبعا دخلت في حالة هستيرية، كانت عمالة تصرخ وتعيط من الرعب. وماهر لما لقاها عمالة تصرخ وتعيط كده اتجه ناحيتها. كان واضح عليه إنه كان ناوي يخلص عليها هي كمان، لكن آية وقفته وقالت له أنا قلت لك ما تعملهاش حاجة. أكدت له تاني إنها عاوزة جنى معاها. ومن شدة الصدمة جنى فقدت القدرة على الكلام وفضلت على الوضع ده لفترة. المهم إن بعد اللي حصل ده آية راحت بسرعة للمكان اللي فيه الفلوس وجابت المبلغ كله وسلمته لماهر. لكن في اللحظة دي جارهم وابن صاحب الشقة كان نازل على السلم، وهو نازل سمع صوت جاي من الشقة، صوت ما يطمنش، دوشة وصريخ مش طبيعي. فوقف مكانه شوية وبدأ يسمع أكتر، كان بيحاول يفهم هو فيه إيه. واللي حصل بعد كده إنه خبط على الباب عشان يفهم إيه بيحصل جوه بالظبط. فضل يخبط على الباب كذا مرة، وبعد شوية الباب اتفتح بسيط جدا، واللي كانت واقفة ورا الباب هي آية. كانت بتكلمه وهي بتحاول تبين إن مفيش أي حاجة جوه. وفي نفس اللحظة ماهر كان مستخبي ورا الباب، ولما الجار قال لها إنه كان سامع صوت دوشة وصريخ جامد جدا طالع من عندهم وسألها إيه المشكلة اللي عندكم بالظبط، آية حاولت تهدي الموضوع بسرعة وقالت له إن مفيش أي حاجة، دي مجرد خناقة عادية جدا بينها وبين والدتها. وقالت له إن كل بيت بيحصل فيه مشاكل زي دي. وبعد ما قالت الكلمتين دول قفلت الباب في وشه. الجار ساعتها حس إن في حاجة مش مريحة أبدا، خصوصا إن الرد كان سريع جدا، وطريقة قفلها للباب خلته يشك أكتر. علشان كده مسكتش، طلع موبايله واتصل بالشرطة. بلغ الشرطة إن كان في أصوات وصريخ مش طبيعي طالع من بيت جيرانهم، وإنه حاسس إن في حاجة في البيت بتحصل مش طبيعية. أما بقى جوه الشقة وقتها كان ماهر وآية في حالة ارتباك وتوتر، وكان المفروض إنهم هيستنوا الأب عشان يخلصوا عليه هو كمان، لكن من قلقهم قرروا إنهم يمشوا على كده قبل ما حد يحس باللي حصل. لكن قبل ما يخرجوا من الشقة آية بدأت تجمع أي حاجة غالية قدامها، خدت دهب والدتها ولمت كل اللي تقدر تشيله من البيت، وبعد كده نزلوا. لكن قبل ما ينزلوا من العمارة كان رجال الشرطة طالعين، وعشان الارتباك اللي هم فيه والجرح اللي في ايد ماهر، لأن ماهر أثناء الجريمة ايده اتجرحت جرح كبير، وكمان جانا كانت عمالة تعيط ومن الصدمة ما كانتش عارفة تتكلم. رجال الشرطة لما شافوا المنظر ده
بدأوا يشكوا إن في حاجة وراهم مش طبيعية، ومن خلال الكلام معاهم عرفوا إن آية ساكنة في الشقة اللي تم البلاغ عنها. فرجال الشرطة خدوهم وطلعوا تاني على الشقة، وهناك كانت الصدمة لرجال الشرطة لما شافوا في الشقة جثتين، وشافوا بعد كده إن آية وماهر كان معاهم دهب وفلوس وحاجات من الشقة، فكل حاجة كانت واضحة، والاتنين اتقبض عليهم. ومن اللحظة دي بدأ التحقيق في القضية، وخلال التحقيقات كان واضح جدا إن ماهر بيحاول على قد ما يقدر إنه يلبس كل حاجة لنفسه هو بس ويطلع آية منها. لكن آية بقى قالت إن ماهر عمل كل حاجة لوحده، وإنها ملهاش أي دعوة باللي حصل، وكمان قالت إنها حاولت تمنعه، لكن هددها إنها لو اتكلمت هيخلص عليها هي كمان. ولما ماهر عرف إن آية قالت كده اتضايق جدا منها، وبدأ يعترف بكل حاجة بالتفصيل. ومن ضمن اعترافاته إن آية كمان في مرة جابت أنبوبة البوتاجاز وكانت هتولع في البيت كله بأهلها، بس في الوقت ده خافت على نفسها. والكلام ده كله اتسجل في التحقيقات ومعاه باقي الأدلة. ولما القضية وصلت للمحكمة بدأت مرحلة الحكم، وللأسف مفيش أي مصدر موثوق نشر الحكم في القضية دي، ولكن آية كانت لسه ما تمتش 17 سنة، فبنسبة كبيرة الحكم هيكون حوالي 15 سنة. لكن ماهر وقتها كان عنده 23 سنة، فمستحيل يقدر يهرب من حكم الإعدام.